يا هلا ومرحبا. اليوم راح نناقش موضوع مختلف شوية. راح نتناقش عن الخرافات الطبية. راح نتكلم عن أكثر 10 خرافات طبية شيوعاً ونحاول نصحح بعض المفاهيم الخاطئة. طبعاً هذه الخرافات موجودة من سنوات وسنوات، وكل خرافة وراها قصة. متأكد أنه أغلبكم عدت عليكم هذه الخرافات. أغلب هذه الخرافات لم يتم إثبات صحتها بالدراسات، بالذات حالياً مع تطور الطب والفحوصات الطبية. اكتبوا لي في التعليقات تحت إيش الخرافات من اللي راح أذكرها اليوم عدت عليكم، أو لو في خرافات طبية ثانية. خلونا نبدأ نستعرض أكثر 10 خرافات طبية شيوعاً. الخرافة الطبية رقم 1: لازم تشرب ما لا يقل عن 8 أكواب من الماء يومياً. هذه المعلومة تعتبر خرافة طبية لأن الرقم بحد ذاته غير صحيح ولا يستند على أي دراسات أو بحوث علمية. هذه الخرافة بدأت في عام 1945 ميلادي، لما نزلت توصية من أحد أخصائي التغذية في مجلة قال إنه البالغين لازم يشربون 8 أكواب في اليوم، أو ما يعادل 2.5 لتر من الموية. لازم نعرف إنه جسمنا بيستمد الماء مو بس من الموية اللي بنشربها، لكن من أي مشروبات زي العصائر والشاي، أو من الأكل زي الخضار والفواكه والشربات. جسم الإنسان الصحي عن طريق الكلى بيتأقلم على حسب كمية الموية اللي بتشربها في اليوم. إذا شربت في يوم ما كمية من الموية أقل من الطبيعي، جسمك راح يمتص هذا الموية، وراح تلاحظ إنه هذاك اليوم يصير عندك البول مركز، كميته أقل ولونه أغمق عن الطبيعي. النصيحة اللي لازم نتبعها إنك إذا كنت بتشتغل تحت أشعة الشمس أو في الجو الحار أو بتعرق كثير، من الطبيعي إنك تحتاج تشرب موية بكمية أكبر هذاك اليوم عشان تعوض جسمك. الخرافة الطبية رقم 2 بتقول إننا نستخدم 10% فقط من أدمغتنا. هذا الكلام غير صحيح. وليش 10% فقط؟ وفين راحت 90% من الدماغ؟ هذا الاعتقاد استمر لأكثر من قرن من الزمان، بالرغم من وجود التقدم الكبير في علم الأعصاب. مصدر هذه الخرافة نشأ في عام 1907 ميلادي، لما نشرت عدة مجلات متعلقة بتطوير الذات والاستفادة من قدرات الشخص الكامنة غير المحققة. فقام شخص ما بالادعاء وقال: يا جماعة، إحنا ما بنستخدم الدماغ حقنا بالصورة الكاملة، وإننا فقط بنستخدم 10%، من غير أي استناد لأي فحوصات أو إثباتات أو دراسات. طبعاً مع مرور الزمن تطور علم الأعصاب وتطورت الأشعاعات الخاصة بدراسة الدماغ. في بعض الدراسات أجريت على المرضى اللي حصل عندهم إصابات معينة في الدماغ، لاحظوا إنه التأثير بيصير على المنطقة اللي اتأثرت بالإصابة، وإنه الشخص ما زال قادر إنه يقوم بالقدرات العقلية والسلوكية الأخرى. وهذه الدراسات فشلت إنها تحدد فين 90% اللي إحنا ما بنستخدمها أو التي لا تعمل. فبالتالي بناء على الدراسات والفحوصات وتطور في الأشعاعات للدماغ، تم تأكيد إنه معلومة إنه إحنا نستخدم 10% فقط من دماغنا معلومة غير صحيحة. الخرافة الطبية رقم 3 تقول إنه الشعر والأظافر للأشخاص المتوفين تستمر في النمو لمدة 3 أيام بعد الوفاة. أنا شخصياً عدت علي هذه المعلومة من زمان، ومنتشرة أكثر شيء في الغرب. في عالم من علماء الأنثروبولوجي اللي هو علم الإنسان اسمه ويليام ميبلز. ويليام قال إنه هذه عبارة عن ظاهرة بيولوجية ممكن تحصل بعد الموت. الجلد بيحصل فيه جفاف، فيسبب تراجع في الجلد حول الأظافر والشعر، فيعطي إحساس إنه الشعر والأظافر أصبحت أطول، وهذا وهم بصري وغير صحيح. الشعر والأظافر عشان تكمل في النمو تحتاج إلى وجود الدم مع تنظيم معقد من الهرمونات، وهذا الشيء غير موجود بعد الوفاة. فبالتالي نعتبر هذه المعلومة خرافة طبية. الخرافة الطبية رقم 4: حلق الشعر راح يسبب نمو الشعر بصورة أسرع وأغمق وأكثف. أنا عن نفسي كبرت وأنا أسمع هذا الاعتقاد عندي في العائلة، وزيادة عليه إنه أختي الكبيرة كانت يدها مبروكة، فبالتالي لما تحلق للأطفال شعرهم كان بيطول أسرع وبيكون أكثف وأنعم. طبعاً هذه المعلومة تعتبر خرافة طبية ولا تستند على أسس علمية. اللي بيصير إن لما نحلق الشعر بنزيل الشعر الميت. إحنا هنا ما بنأثر على الجزء الحي للشعر اللي هو تحت الجلد. لما يطلع الشعر الجديد بيدينا تصور إنه هذا الشعر سميك، لأنه شعر جديد طالع من منابته، وهذا الشعر ما تأثر بالعوامل الطبيعية زي الشمس أو المواد الكيميائية زي الصبغات، فبيدينا تصور إنه أكثر صحي وأكثر سماكة. ولكن علمياً قص الشعر ما له أي دخل بسرعة نمو الشعر ولا بكثافته ولا بسمكه. الخرافة رقم 5: إنه التطعيمات واللقاحات بتسبب مرض التوحد. هذا الكلام غير صحيح.
بدأت هذه الخرافة في عام 1998 ميلادي لما نزلت مجلة The Lancet الطبية مقال نشرت فيه عن دراسة تمت على 8 أطفال ادعى فيها الآباء إنه أولادهم اللي بيعانوا من مرض التوحد قالوا إنه سببه تلقيهم لقاح الثلاثي المسمى بالMMR اللي هو الحصبة والنكاف والحصبة الألمانية. من بعدها انتشرت الشائعات وامتنع العديد من الأهالي إنهم يعطوا أولادهم أي تطعيمات خوفاً من مرض التوحد. هذا كانت نتيجة انتشار العديد من الأمراض والأوبئة بسبب امتناع الأهالي إنهم يطعموا أولادهم في هذاك الزمان. في عام 2002 ميلادي نشرت مجلة نيو إنجلاند جورنال الطبية دراسة أجريت على 530 ألف طفل وأكدت مع عدم وجود أي علاقة بين التطعيمات ومرض التوحد. في قصة رائعة عن الطبيب المخادع والصحفي الذكي اللي كشف عن وجود تلاعب في الحقائق والمؤامرة اللي متعلقة بهذا الموضوع، أنصحكم تروحوا تقرأوا عنها. الخرافة الطبية رقم 6 إنه المكملات الغذائية والفيتامينات راح تخليك أكثر صحة. طبعاً هذه المعلومة غير صحيحة. الشركات المنتجة لهذه المكملات الغذائية والفيتامينات بتكسب الملايين والملايين من وراء هذه المنتجات اللي الناس بتستخدمها بدون أي داعي. إذا كنت صحي وبتاكل وبتشرب بشكل طبيعي ودكتورك ما طلب منك تاخذ أي فيتامينات أو مكمل غذائي فأنت غير محتاج لها. بالإضافة أغلب هذه الفيتامينات والمكملات بتتاخذ بطريقة غير صحيحة من غير وصفة طبية، فبالتالي الجرعة ما بتكون صحيحة. في بعض الحالات ممكن تتسبب عندهم أعراض جانبية ومشاكل صحية أنت في غنى عنها. الخرافة الطبية رقم 7 إنه كريمات البشرة الغالية والمكلفة راح تخلي بشرتك شباب للأبد. في الكثير مصدق هذه المعلومة إنه كل ما كان كريم البشرة أغلى كل ما كان نتيجته أفضل وإنه راح يحمي بشرتك ويأخر ظهور علامات الشيخوخة. هذه المعلومة غير صحيحة. صناعة الكريمات للبشرة والمنتجات الغالية بتكسب المليارات من وراء هذه الكريمات، وهي بتدعي إنها راح تخلي بشرتك شباب وتمنع ظهور التجاعيد وتأخر علامات الشيخوخة فيها. في عام 2020 ميلادي بلغ إجمالي مبيعات الكريمات البشرة الغالية الثمن 1.1 مليار دولار من إبريل إلى يونيو. أطباء الجلدية أثبتوا بالدراسات أن المرطبات للبشرة العادية الغير غالية ممكن توفر لك نفس المستوى من الترطيب زيها زي الكريمات الغالية الثمن. أهم شيء أنك تحافظي على استخدام واقي الشمس ذات النطاق الواسع SPF علشان تحمي بشرتك من آثار الشمس. الخرافة الطبية رقم 8 إنك لما تطقطق أصابعك راح يحصل لك التهاب في المفاصل. أغلبنا كبر وهو يسمع هذه الخرافة. إيش بيصير لما بتطقطق أصابعك؟ لما بتشد الإصبع بينتج عندك ضغط سلبي في المفصل وراح يحصل زي الفقاعة في السائل اللي هو الساينوفيل فلويد، فبيعطينا صوت الفرقعة هذه. متى يحصل التهاب في المفاصل؟ لما تستخدم المفصل بالطريقة الخاطئة وينتج عندك احتكاك في المفاصل. في دراسة تمت بهذا الخصوص وأثبتت عدم وجود أي علاقة ما بين طقطقة الأصابع والتهاب المفاصل، لكن لازم تنتبه إنك أنت مو أي مفصل في الجسم تطقطقه، مثلا الرقبة لوجود أعصاب حساسة في هذه المنطقة. الخرافة رقم 9 إن القراءة في الظلام أو إنك تجلس قريب من التلفزيون راح يأثر على قوة النظر. هذه المعلومة خرافة طبية. إذا كنت تحاول تقرأ في مكان مظلم أو قليل الإضاءة راح تحس بالإجهاد في عينك لأنك بتبذل مجهود أكبر علشان تقرأ، لكن ما في هناك أي دليل على إنه هذا الشيء راح يضر البصر على المدى البعيد. نفس الشيء بالنسبة للتلفزيون. في عام 1960 ميلادي طلعت هذه المعلومة. يمكن في هذاك الوقت تكون نوعا ما صحيحة لأن التلفزيونات في هذاك الوقت كان بيطلع منها إشعاعات تأثر على العين. الآن كل التلفزيونات وشاشات الكمبيوتر اتغيرت وأصبحت أكثر أماناً. أنا عن نفسي ما زلت بقول لأولادي لا تلصقوا في التلفزيون. كلنا كبرنا وتعودنا على هذه المعلومة ومتأكدة إنهم راح يشوفوا هذا الفيديو وراح يقولوا لي المرة الجاية يا ماما هذه خرافة طبية. الخرافة الطبية رقم 10 مضغ العلكة أو اللبان وبلعه راح تبقى في معدتك لمدة 7 سنوات. هذه المعلومة غير صحيحة. بالرغم من أن العلكة أو اللبان فيها مكونات غير قابلة للهضم زي مادة الشمع، لكن هذا مو معناته أنها راح تجلس في الأمعاء لسنوات وبالذات 7 سنوات. الجهاز الهضمي راح يتخلص من أي مادة غير قابلة للهضم والامتصاص ويتم التخلص منها من الجسم مع الفضلات.
كانت هذه أكثر 10 خرافات طبية شيوعاً. لا تنسوا تشاركونا في التعليقات إيش الخرافات الطبية اللي أنتوا كبرتوا عليها، سواء من اللي ذكرتها اليوم أو لو في شيء ثاني أنا ما ذكرته. أتمنى يكون عجبكم الفيديو اليوم. أعطوا هذا الفيديو إعجاب وشاركوه مع الأهل والأصحاب. أنا أشوفكم الفيديو الجاي ودمتم بصحة وسلامة.